وهتتجاب بعد ايه. وبعد كده اتصلنا بيه تاني قال احنا يعني مش فاضيين غير ليكم. ده دليل ان هو اصلا مش فاضيين، اصلا مش شغال اصلا، مين هو لان ده؟ دول اقباط، لان دم الاقباط دايما عنده كراخيص. ده مين هو اللي اتصلتوا بيه؟ السفير بدر عبد العاطي قال احنا مش فاضيين غير ليكم. ده انت بتقول السفر